Bon، نديرلو ال cache اللي كان فيه. شوفو وين يحكم خاوتي، هاون يحكم هنا، هبطو لتحت حتى يلحق لهنا. هذا باش ما يخليش الغبار ويدخل لداخل هنايا في la tige، باش من بعد ما تجرحش les joints خاوتي. هذه شغل protection، هذه ما تنساوهاش. نرجعوه كيما نحيت كيما ترجع خاوتي باش ما تلفلكش. Bon، كيما راكم تشوفوا خاوتي بديت نمونطي فيه. Bon، هادو ما تغلطوش فيهم خاوتي. هاوليك stop هنا تاع ال ressort باش ما تلفلكش. هاوليك هنا، هذا عنده هنا بلاصة اللي يحبس، ومن التحت عنده في هذا راك تلقاه هنا معاهم، هنا يحبس ال ressort. هذا les stops هادو الزوج باش تعرف كيفاش تالينيه. بعد تزير، كي تزير نحيو la râche. هذه فيما يخص عملية تركيب l'amortisseur، هاي باينة كوضوح الشمس. Bon خاوتي، مور ما انستالينا l'amortisseur، هاك تشوف كيما راه. زيرنا له بولوناتو. Bon، دوكا خاوتي نروحو la rotule. محكومة ب boulon normalement 19 17. دقيقة نحيو هكا. Bon خاوتي، نحيت لها واحد ال frein، هاوليك وين يجي. اش راه يتبان لكم؟ ها اللي كيجي في ال trou هذا باش ما يهبطش ال boulon تنحيه هكذا. خصنا تشونسيو، ماشي اذا ماشي 19، ايوا 17. نجيبو ال bras long، كنا ديكريبيناها déjà خاوتي، تسمى normalement. Bon، دوك نطلعوها ب la râche خاوتي. La râche كيفاش تبلاصيها، هاي كيفاش تجي ال principe تاعها، تحطها لتحت هكذا. استنى شنو نزيدو لها. هاني كيفاش جهة تحكم الفوق وهذه تحكم من التحت، ومن بعد تزير هنا، تزير ال boulon هذا حتى يلحق لتحت يطلعها خاوتي. و vaut mieux ديما خلي ال boulon تاعك لتحت باش ما تطيرش فيك من الفوق، باش يحكم هذا اللي لتحت، خليه راكب كي تكمل كاع نحيه. هاني كيما تشوفوا هاي تنحات، ومن بعد دوكا نحي الاخر تاعك بالعقل كي تكمل نحيه. Bon خاوتي، باش ما يتلفلكمش الحساب، باش ما يروحلكش ال parallélisme. Bon عندنا هذا نديسيريوه، ومن بعد واش دير كي ديسيري هذا خاوتي؟ احسب شحال من دوره دورت هذه، شحال من دوره دورت هذه، كي تعاود ترجع جديدة كيف كيف، عاد الدورات اللي خرجت بهم هما اللي تعاود تدخل بهم. هذه باش ما يروحلكش ال parallélisme. ولي توسوس خاوتي يروح عند ال parallélisme يخلص 80,000 وهو فراها. كيما راكم تشوفوا خوتي نحيتو desserrer هذايا دوره واحدة برك لملهيه، desserrer à droite وتخرج القديمة تاعك. هاي ليك. هاي القديمة. باش ما نغلطوش خاوتي. هاي كيفاش تجي جديدة، مكتوبة right R right normalement droite. عاملك في الطول كيف كيف. نشدو la gauche. نحيت لها ال cache هذا خاوتي ونرجعها في بلاصتها. دور دور خاوتي حتى توصل لل frein.